صحتك أبجل، صحتك أبجل. صباحكم زين الناس الكل، 8:15، ديما على راديو 6 تونس مع الأسعد في صحتك أبجل، وديما بالنصيحة اللي تفيدكم وتهمكم. برشا ناس لاهية بروحها وبالرشاقة وبالموضة، والسبب الكبير اللي مهبل برشا ناس هي السمنة ولا الكرش الزايدة. حتى كي تلبس سورية ولا تريكو تحس روحك مش مرتاح، وماذا بيك تتخلص من السمنة هذه ولا الكرش الزايدة. وفما اللي يعمل في ريجيم وقاتل روحه بالجوع، واللي يعمل في footing، وكل واحد كيفاش طريقته. ما لا اسمعوني، هذه نصيحتي لكم اللي توصلوا لها برشا أطباء، هي الكمون اللي عنده قدرة كبيرة بمقدار 25% في حرق الدهون ويحسن عملية الهضم ويجنبنا برشا أمراض، والعملية سهلة برشا، وهي نغليه الكمون كعب في الماء ونشربوه على الخواء كل صباح، وبطول المدة تتخلص بنسبة كبيرة من الشحم الزايد. ما لا يظهر لي الحكاية سهلة برشا، خير من الرجيم والتعب وال footing. إن شاء الله نصيحتنا وصلت. نهاركم زين الناس الكل. صحتك أبجل، صحتك أبجل.